السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايره مع الصحه كلشي بخير. اليوم جيت نشارك معكم واحد الفيديو ديال السوسيس. المهم هنا كناخذ واحد الكميه ديال السوسيس، غنديرو هذاك غنقلي شويه ديال الزيت مع واحد ديال البصلات خضاريه كما كتشوفوا، شويه ديال الربيع، واحد الثومه، واحد الكميه ديال اللادن، شويه ديال الملحه، شويه ديال الابزار، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال السكرجبير. صافي كناخذ المقله البنات، كندير الزيت شويه ديال الزيت، الكميه ديال الزيت اللي غادي نقلي فيه هادشي ونشحر فيه هادشي. غادي ندير بصله، غندير الربيع، غادي نقطع هاد الثومه بهذا الشكل. صافي كما كتشوفوا. دابا غنديرها على البوطه، يعني تقلى ليا مزيان، والساعات غنزيد عليهم هذاك الصدر ديال اللبن وهذاك السوسيس، وغندير هذاك. دابا غندير الملحه، المهم التوابل غنديرهم معها. نجيب واحد الملعقه، صافي غنخليهم يتشحروا مزيان بهذا الزيت. غادي نرجع معكم. صافي البنات كما كتشوفوا دابا غندير السوسيس. ها هو راني درت له سميتو ثقبته بالفرشيط، خصكم تثقبوه مزيان بالفرشيط باش يدخل فيه الطياب على هاد الطريقه هادي. نديرهم ونخليهم يتفرموا مزيان ونغطيهم بواحد الغطايه، ومن بعد غادي نقلبهم كما كتشوفوا. صافي كما كتشوفوا بهاد الطريقه هادي، وغنبقى نقلبهم شويه بشويه. ها هو داك اللبن تا هو درتو، ها هو
كما كتشوفوا هنا كنقلي بطاطا. ها هي البطاطا انا كنسلقها، يعني ماشي كنسلقها شي غير كطلع فيها داك الغاليه ديال هذاك الماء كيولي بحال باغي يغلي. صافي كنحيدها نقطرها مزيان ونخليها تبرد ليا مزيان حتى تنشف ليا من الماء، وعاد كنقليها. صافي دابا غادي نسالي هادشي وغادي نرجع معكم. صافي البنات كما كتشوفوا هذه هي الغديوه ديالنا. ها هي كيجي رائعه يا البنات مع هذاك الهدم، كيجي حتى هو غزال مع البصله ديال خضاريه. البصله ديال الخضاريه كتجي زوينه في الماكله كلها. ها هي رافقتها بطاطا مقليه كما كتشوفوا. صافي كما كتشوفوا هذه هي الغدا ديالنا. كنتمنى يعجبكم، ساهل. المهم ملي طابت ليا انايا كنت درت الصوصيط درتو مع سميتو مع لادان، خلطتو كامل. ولكن ملي شفت هذيك هذه بدات طيب ليا وشفت هذيك البصله طابت ليا وما خليتهاش طيب بزاف باش ما تحرقش ليا، حيدتها وملي حيدتها صافي خليت داك الماء اللي طلقت البصله ومع داك شويه ديال الزيت. خليت الصوصيط كيتقلى فيها. انا خليته كيتقلى بشويه عليه ونقصت البوطه، خليته كيتشحر هذاك كيتقلى بشويه باش يطيب مزيان، حيت ملي كتجي هاد البوطه يعني غير كتحرقو كيتحرق وما كيطيبش مزيان. المهم ها هو يعني طايب كما كتشوفوا، طايب البنات. ها هو طايب مزيان، يعني ضروري البوطه تكون منقصه مزيان باش يطيب على خاطرو باش ما يتحرقش. المهم هذا هو الغدا ديالنا. المهم البنات هذا هو الغدا ديالنا، كنتمنى يعجبكم كما كتشوفوا، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.